السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا حبايب جروب أم حمزة للتسويق، أهلا ومرحبا بكم في جروبنا أم حمزة للتسويق. متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب لقناتنا على اليوتيوب أم حمزة للتسويق، كذلك جروبنا على الفيسبوك أم حمزة للتسويق. النهاردة معانا ريفيو لعجانة أديسون 4 في 1 بتيجي بقوة موتور 1800 واط. العجانة دي بصراحة من روائح الزمن الجميل للسيف جاليري. جديد 10 لتر. تنزل لونين، اللون الرمادي سوري السيلفر، واللون الاصفر الفاتح. تيجي بشاشة ديجيتال. العجانة دي يا جماعة بتيجي 4 في 1. يعني ايه 4 في 1؟ يعني تشتغل عجانة ومفرمة ومطحنة وخلاط. طبعا الخلاط والمطحنة بيركبوا هنا من فوق، هنا بنركب الخلاط او المطحنة، وهنا بنركب مكان القطعة بتاعة المفرمة. وطبعا الترس زي ما انتم شايفين بتاع المفرمة معدن بالكامل. طبعا بتيجي عجانة. العجانة دي انا مش عارف بقى بصراحة، يعني انا ليا تعليق شوية من ايام السيف جاليري. طول عمره القطع بتاعة العجن والخفض بالذات الويسك كانت اكتر ميزة مميزة السيف جاليري، ان الويسك بتاعه بيجي بالكامل معدن. يعني الراس هنا معدن والقطعة بتاعته ستانلس. فدي دايما كانت الناس بتشتكي ايام الجانو بمنتهى الامانة. الجانو كانت مشكلتها الراس بتاعتها بلاستيك، فكانت من اهم مميزات الاديسون ان شوفوا الويسك بتاعها بيجي معدن. للاسف لما جم يعملوا العجانات الجديده، يعني العجانه دي 2000 واط 10 لتر، بصوا عاملين الويسك ايه. الويسك عاملين راسه بلاستيك والقاعده ستانلس. بصراحه انا كنت دايما لما بحب انصح مثلا اقول مميزات بمنتهى الامانه، مميزات وعيوب كل عجانات، كانوا الناس يقعدوا يقول لي بمنتهى الامانه دي ولا دي. فكنت اقول لهم ان اكتر ما يميز الاديسون للامانه ان الويسك بتاعها بيجي معدن. لحد ال 1800 واط كانوا ماشيين زي الفل. معرفش ايه اللي خلاهم يرجعوا تاني يشغلوا يجيبوا الويسك اللي هو الراس بلاستيك. المهم خلينا مكملين معانا في العجانه بتاعتنا. العجانه دي زي ما قلنا لكم موتور قوي 1800 واط. الوعاء بتاعها ستانلس زي ما انتم شايفين، طبعا يد ستانلس. دي القطعه بتاعه الخفق والعجن بتاعه العجانه. الوعاء ميزته بقى يا جماعه ان هو مش زي الجانو عريض. اوريكم عجانه جانو 7 لتر، ده جاي 6.5 بس جاي ممطوط لفوق كده، فده فعلا ياخد كميات اكتر. هذه مويه وهذه خلاص عشان تضبطها. مش عارف معلش عشان الناس حوالينا. وكان طبعا من مميزات برضو الاديسون انها بتيجي هنا بسوسته. السوسته دي ميزتها انها تثبت القطعه اللي راكبه، ما تقعدش تلق يمين وشمال. السوسته دي برضو كانت من العيوب اللي بعيب عليها في الجانو. يعني خليني عشان نكون اقرب اوريكم عجانه جانو. ادي العجانه الجانو. انا شفت عجانه جانو فين؟ طبعا احنا في السيف جاليري، هنزل لكم فيديوهات لكل عروض السيف جاليري. لسه شايف عجانه جانو كنت عايز اوريها لكم. اديسون هنا. اديسون طبعا هو السيف جاليري هو صاحب ماركه اديسون، والجانو ده من شركه تانية عشان دايما بيحصل خلط. الجانو من شركه السيف للتوكيلات. انا مش عارف اعطر على العجانه بصراحه اللي انا كنت شايفها الجانو. المهم انا دايما يعني كنت دايما بحب العجانه ال 1800 واط اللي هي في الفيديو دي، عشان خاطر الفكره بتاعه الويسك. لان الامانه الجانو اهي، الجانو لقيتها كانت دايما مشكله الجانو ممتازه مفيهاش اي مشاكل، بس كانت دايما او العيب اللي انا بعيبه عليها دايما ان الويسك بصوا بيجي بالمنظر ده. القطعه دي كانت بلاستيك، فللامانه هي سوء استعمال بصراحه. كان دايما العملاء دايما بتتكسر منهم القطعه البلاستيك دي. فالميزه في ال 1800 واط لا نازله. طبعا الجانو مميزه. بصوا الجانو 7 لتر بس زي ما بقول لكم بالعرض، جاي بالعرض كده. خلينا نشوف الاديسون تاني. هذا قطع انت قول لي جايه 6.5 لتر زي ما انتم شايفين، على رفيع جايه بالطول. فدي تاخد كميه عجين اعلى، يعني يعلى معاها العجين تاخد قد الجانو ال7 لتر 1000 مره.
ده ريفيو سريع كده. وطبعا هنا الشاشة بنزود الوقت وننقص الوقت لو احنا عايزينها مثلا تعجن لمدة معينة وبعدين تفصل بعد العجين. بتيجي طبعا 8 سرعات، 1 2 3 4 5 8 سرعات، غير السرعة البلس اللي هي المتقطعة انها تشتغل وتفصل. زي ما قلنا لكم بتنزل باللون البيج واللون السيلفر حلو صراحة. ليه؟ لانه مطعم كده بذهبي فشكله جميل. ده كده كان ريفيو سريع على العجانة الاديسون 1800 واط ال4 في 1. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.